دقيت كم شغله واقعية الكم بيها وتونس. هي شنو؟ بس قولوا اي. اي نروح ندقدق بيبان. كظونا تصير والحسين ونسى وضحك وهاي. انا بالنسبة لي ما له دخل، شنو احنا صغار كبار نروح ندقدق بيبان كل واحد ايش طوله كنا طول. انت ما تفيد موسى ندق الباب وش ما يكظونا علي. نظل وعلي. يلا امشي. قوم من الجديد. شيل ما عليك. قال الباب يعني كبر على كيف. وعلي تعبنا 19 باب. والله قام يوجعني والله. من الركض. ايش تسوي؟ طاوع اكو باب هنا بهاي الفرع. اذا كنت تدق لان هذا الزلمة مشكلتي وما يحس الا يكلبه بواحد. اذا كنت تدقه دقه واشرد ما تخاف، انت سريع. نبي تكضنا يا معود. لا انت سريع ما عليك. وعلي امشي. شنو من تطر منه. هذول غير بشرية، من هذا دق الباب؟ يا هو هذا. شوف الكاميرات هاي السالفة هيك، شوف الكاميرات وانا عنه. الموبايل وشوف التصوير غلط. التصوير انا اعلم هذول السرسريه. ما يجي مرة ثانية. الا اكسر صابعه. البارحة انا دقيت الباب، اليوم انت تدق الباب. دقيت اليوم. ما دق لا والله ما دق. شلون والله يريد يورطنا هذا. يلا راح ادق يلا يلا مشينا. واقف هنا. راح اوقف لك هنا. اقول لك اخاف. ولا هيك وقت السرسريه يجون، خلينا نشوف الكاميرا. اي هسه ايش راح اسوي اني؟ وصل للباب، راح افتح الباب حجتي يدق الباب، ينفتح بيده واكضه واحصر ايده بالباب واكضه الا كسر اصابعه. من يما ايش بيه؟ قاعد ادق الباب. كضيته. في ايدك انا اعلمك هسه. هذا شوف والله هسه اختار يا اصبع كسره. دقلهن كذا شوف شلون تعوجن كسرتن كلهن. سريع حتى النوم ما تدقون بيبان العالم وش يردون. تروح اصابعك كلها تكسرت. قلت لي؟